ونبداو. شوفوا معايا البنات، هنايا كنخدموا لو فونتر كيتخدم مزيان. هنا الجناب خصكم تعرفوا بانه هاد لا تكنيك تتخدم اكثر على نحت المنطقه اللي مشحمه عندنا واللي فيها لا سيلوليت، سواء البطن او لا الفخيضات والارداف او لا الكتاف. يعني غادي تشوفوا الكتاف المقصود بهم الدراعين، فيعني كيتخدموا بنفس الطريقه. لو باكيج اللي كاين دابا فيه لا بروموسيون داخلين فيه جوج البلايص، فيه لو فونتر كامل مع الجناب، هادو دو زون، وغيكون داخل فيه حتى الفخيضات. يعني الفخيضات المقصود بهم الرجل كامله من التحت حتى الفوق مع الارداف. شوفوا معايا الكريشه هنا كي تخدم باش تحل. هنايا لا كليونت ديالي الي ترو ساتيسفيت، حيت هذه الحصه الثالثه وبدات كتحل الكريشه وبدات كتجمع، يعني ما كتبقاش مرخيه، وبدات كيتحل وكيزيان لها المنظر ديالها والفوليوم، يعني الحجم تنقص، ماشي الوزن وانما الحجم ديال هاد البلاصه اللي كنخدموها تنقص. الكريشه هكذا باش داك الكرش ملي كتكون مقسومه على جوج ما كتبقاش ديك القسمه، كتولي الكريشه كلها هي وحيده. اي سورتو الا كنا معاونين بواحد شويه ديال الريجيم، يعني ناقصين سورتو العشاء، فكيبان واحد الفرق كبير. لا ماديروثيرابي هي هادي. هنا عاود كتشوفوا معايا كنديروا ان برودوي سبيسيال وكنخدموه بلا بغوص. هاد لا بغوص فيها واحد الشعيرات خاصه باش كتحرك لينا الدوره الدمويه في البلاصه المرغوب اننا نقصوا ليها الحجم ديالها، و ان ميم طون كتزين لينا لابو، يعني لابو كتولي رطيبه، كتولي زوينه، كتحيد لينا، كتعاوننا باردون بنحيدوا لي فاغيس وسورتو داك التدرجات. يعني كنلقاو دوك التنيات بحال في الكرش ولا في الفخاذ والتقيبات والحفيرات. هذا هو المقصود بلا سيلوليت، هي هادي. كتكون اللحم بحال مدغدغه في دي بارتي، كتجي تلبسي شورت ما كيعجبكش الحال، كتلبسي صايه ما كيعجبكش الحال، سورتو دابا مع المايو تبان ديك الكرش المتنيه. كتحيد بلا ماديروثيرابي، كتولي اون سول بارتي اللي هي داخله. وهاد لا تكنيك هي باش كيحافظوا اغلب العارضات العالميات والناس اللي كنشوفهم ديما عندهم لي فونتر بلا كيكونوا كيدخلوا هاد لي تكنيك في لي روتين ديجين ولا دي سوان دو كور ديالهم. هنا غادي ندوزو للمدلك الخاص، هذا كيحل لنا دوك الطبقات ديال البشره باش كي قلت لكم كتولي عندنا اون بو هوموجين، وكي داك الدهون اللي كتكون في سطح البشره كتحل. هنا غادي ندوزو للرجيلات كيف قلت لكم كنبداوهم من التحت وكتبقى طالعه وكتخدم. الا شفتوا لا تكنيك كتختلف وكتبدل، كتولي اون تكنيك خاصه في السوان دو بو اللي هو انتي سيلوليت. هنايا كتخدم ان بوتي بو ريلاكسون، وكيف قلت لكم انا لا كليونت ديالي الي ترو ساتيسفيت. في الحصه الرابعه ديالها قالت لي انا جو في بيان ناخذ هادشي. هاد البليصات اللي كنتو كتشوفوا فوق الركبه، هاد الدار كان كله مدغدغ، يعني فيه ديك لابو دورانج كنشوفوه بحال الحفيرات. دابا راه ولا كيف كتشوفوا واقف، يعني كتشوفوا لابو ما مرخياش، هي كتخدم قدامكم وهي سخونه مجموعه، لانه حتى لا تكنيك الخدمه كتكون الفوق فالخيطات ما كيترخاوش. شوفوا معايا كيف محلول. افون كنا كنخدموهم وكيبانوا لينا بحال طلعات والهبطات. شوفوا معايا الشكل ديال الفخيط كيف ولا زوين. يعني دابا يمكن لها تلبس ان جوب، يمكن لها هادشي اللي زاد حفزها على انها تكمل لي سيونس ديالها. يعني تبارك الله من الحصه الرابعه راه سي تري تري بيان. كيف كتشوفوا الخدمه هكا باش كنحلو ولابو كتسخن وديما للفوق. و ابار يعني السيلوليت و ابار الدهون و ابار تفتيت الدهون و ابار هادشي، فهذا ان سوان اللي كيخلي لنا الشكل ديال لابو رائع وكيعطي واحد النعومه واعره. وبنفس الطريقه غادي نعاودو نديرو لابغوس باش تحرك لينا الدوره الدمويه في اللور ديال لي جامب ديالنا. علاش؟ باش ما يطرخاش لينا اللحم، الدم كيدور مزيان، لو موسكل كيفيق بحال لعبتي الرياضه، ما كيبقاش غير داك المساج اللي من بعد كتولي مرخيه من موراه، حيت كيخليو لك اللحم غير هكاك محلول. هنا لا. وكيف قلت لكم كيجمل لابو حتى هي كيعطيها واحد الشكل زوين مع لي زويل ومع لي كريم نوريسونت وامانسيسونت. وبنفس الطريقه كنعاودو ندوزو لا ماديروثيرابي هي هادي. وبصحه وراحه وراه فيها اون سوبر برومو غنخليها لكم.
اهلا اهلا اهلا، رجعت معكم في هذا الفيديو. بغيت نعرفكم على تقنيه لا ماديروثيرابي، واللي هو مساج مانويل اللي كيعاونكم في تكسير وازاله الدهون. يعني الكرش اللي تتكون مشحمه ولا الفخذ اللي مشحمين كيتهرس فيهم الشحمه، كتحيد وكتحسن من مظهر البشره. هذا مساج لاتيني معروف بنحت الجسم. يعني الا كنتي غليظه وبغيتي تنقصي الوزن ديالك غادي يعاونك بزاف. كنتي رقيقه والشكل ديال الجسم ديالك ماشي متناسق غادي يعاونك في النحت. يعني كيعطي الشيب الشكل للجسم. كنحتو به الكرش ديالنا والجناب واللي تعتبر منطقه، وكذلك كنستخدموه للرجلين. اللي تبعوني في الفيديو الجايه غادي نوريكم كيفاش كتكون الخدمه ديال الرجلين. هنا صورت لكم اهم المراحل ديال لو مساج، ماشي هما هادو كاملين، وانما كنمشيو بالمرحله باش كنبداو بلو شامبينيون، باش كنفتحوا لابو، من بعد كندوزو لتكسير الدهون بهادو اللي كتشوفوهم دايرين بحال مدالك، مي هما ماشي مدالك، سي دي زوتي سبيسيو بوغ لا ماديروثيرابي. وكيف كتشوفوا هنا غادي ندورو لي كوتي اللي هما الجوانب. هنا غادي نبداو في النحت ديال الجوانب. بنات انا وريتكم فقط يعني جوج المراحل من 45 دقيقه ديال المساج. كاينين فيها دي زوتي اخرين، يعني الات اخرين باش كنخدموا لكم، وزيوت خاصه وكريمات خاصه اللي كتعاونكم فعلا في نحت الجسم ديالكم والترتيب ديال الجسم ديالكم والتخفيف من الدهون. اي سورتو هذه التقنيه اللي زوين فيها هو انه كتزين لك الشكل ديالك. يعني الا كنتي بغيتي تنقصي الوزن وكنتي دايره واحد الريجيم كتمشي اكثر من الكرش، يعني كيمشي لك الوزن ديالك من وهنا نفس التقنيه اللي سبقات في الفيديو الاولى اللي وريتكم ديال البطن. نفس لا تكنيك كتجي لي جامب، غير لي جامب كنبداوهم من التحت للفوق، فريمون من الرجوله لتحت للفوق باش نكسروا الدهون. وكيف كتشوفوا الزيوت كتكون خاصه اللي كتعاوننا حتى هي باش كيخرج الاحتباس اللي كاين في الركب ديال الماء، باش كيتحلل لينا السيلوليت، باش كيتحللوا لينا الدهون. وكنديروا خطوات وادوات اللي حتى هي كتساعد في رفع وشد المؤخره وتكسير الدهون ونحت الفخذ.